وعلاج الشخير. السؤال يدور في ذهنه، يعني من يعاني منه، من يعيش مع شخص مصاب بهذا الشيء، وش هي المشكلة الحقيقية؟ فهو يسبب في بعض الأحيان مشاكل بين كذلك الأزواج، مما يؤدي إلى الانفصال. إذا مشكل الشخير هو ملفنا الصباحي لنا اليوم بحضور أخصائية نفسية أقول ذراحي منيا. نرحب بك، صباح الخير. شكرا، صباح النور لكما وصباح الخير لجميع المشاهدين. الله يسلمك. نعرف أنه الشخير هو صح مشكلة صحية عضوية نتيجة خلل معين في الجهاز التنفسي عن التنفس، ويعني في علم النفس تشوفوا عندكم تغيير آخر يعني لهذه الظاهرة؟ نعم أكيد. يعني في البداية لكل مرض يعني عضوي يظن الشخص أنه مرض عضوي بحت، وفي حقيقة الأمر كل مرض عضوي له خلفية نفسية. يعني دائرة الشخير المشكل قد يكون في الجهاز التنفسي، لكن الأسباب التي جعلت عند هذا الشخص بالذات يصاب الجهاز النفسي عنده تعود إلى أسباب نفسية. لماذا؟ لأن الإنسان كتلة معقدة تتشكل فيها الأمور بتعقد لا يمكن أن نفصله تماما، لا عن جانبه النفسي ولا عن جانبه العضوي. فالجانب النفسي له تأثير كبير في ظهور الكثير من الأمراض العضوية والتي نراها نحن فقط بصورة عضوية. يعني دكتورة، قبل فقط ما نمروا في نتعرفوا على تفاصيل أكثر حول أسباب هذا المشكل، وش رأيك نشوفوا حتى لرأي المواطن الجزائري كان له نصيب من يعني ملفنا ورأيه في هذا الشيء يعني حول الشخير، نشوفوه في ميكروفون زميلنا محمد موفق وبعد مواصلين. يلا. الشخير صح كاين سي مالادي، هذه صح سي فري، وكاين شخر يعني كيما انا يعني طون طون كي نعيا ننساش نرقد على الاخر على كفايه قلت لك في الليل حتى يجيو لي شي دراري بابا نوض راك تشخر او التران جايز. اي والله ما نجيش نظن هذه الاشياء هذه حاش ربي، هذه الفو با واحد يتهرب منها ويلا. الشخير لا غالب واحد مريض، كاين اللي عنده تسديد في الانف، وكاين اللي عنده ضيقه في الاخر. كل واحد هذا مرض، هذا واحد ما يقدرش يتواساه. هذا حاجه ربي، ماشي يعني يشخر واحد ما يليقش به، يرقد هو في جهه وهذاك بجهه، بصح باش يلحق التلاق هذه بعدا قاتلوا مرقدوا. ماشي موضوع باش يتلق راجل مع مرته تلاق. انا مولا بيتي يشخر في الليل بصح نورمال مريض، كي راح للطبيب قال له عندك الاخر اللي اسمه فينيفو عنده لا غالب حاجه واحد يساعف. شخير. ايه شخير صح، كاين اللي يشخروا في الليل، بصح ما ظنيت هذا راه مرض، ظنيت راه مرض هذا وما يداواش بالطبيعه تاعو هكا يشخر. نورمال يا اخو، كاين اللي مريض يشخر، وكاين اللي يكون عيان يشخر، وكاين اللي عنده مرض كيما نقولوا يشخر دائما، راك فاهمني؟ ونورمال هذا المرض يداوى نورمال، نخرجوا واحد العفايس يديروهم من لهنا شغل في النيف، راك فاهمني؟ باش ما توليش تشخر يا ونورمال الشخير نورمال يا اخو. انا دوك راني مزوج مع مراه نورمال تشخر يا اخو، تشخر نورمال بصح ما تجينيش نورمال. انا كي نرقد نحط نغمض عيني ما نزيدش نفطن نورمال يا اخو، روح رقد واني معاك قاعد. ما انا نشخر يا اخو، ما نشخرش بزاف انا. نورمال يا اخو، ماشي حالة مرضية يا اخو، نورمال هكا جاي من عند ربي، كل واحد كيفه. جاي من عند ربي. يعني كنا نشوفوا مع بعض اختلفت الآراء كانت متباينة، كاين اللي يربطوا بحالة مرضية وكاين اللي يربطوا بالتعب والإرهاق. نعم، يعني كلاهما سواء. لماذا؟ لأن حالة مرضية عندما يظهر المرض في العضو. لماذا؟ لأن الأسباب النفسية تتراكم نتيجة الضغوطات والصدمات، وربما الأشياء التي يقع فيها الإنسان دون ما يستطيع التعبير. ونحن في مجتمعنا الجزائري لدينا إشكالية عند الطفل خلال التربية، أخطاء تربوية دائما نصد الطفل في طريقة حواره أو طريقة تعبيره. ذلك الصد، نحن نصد الكلمات لكننا نصد معها طاقة أخرى، هي طاقة انفعالية لا نجعلها تخرج، وبالتالي تحتبس يعني حتى تصل إلى درجة التراكم، وبعدها هي بحد ذاتها تعطي تأثيرات سلبية على الغدة الدرقية أو يعني تأثيرات أخرى على الجهاز التنفسي، وبالتالي يصاب العضو يعني في حد ذاته ويصبح مرضا، يعني تصبح عرقلة في عملية التنفس، وكأنه تعبير رمزي
عن عدم التعبير، عن عدم إخراج تلك الانفعالات. فهو تعبير رمزي عن الصد الذي تلقاه الشخص خلال مراحل الطفولة المتراكمة. يعني يمكن يكون ناتج عن مكبوتات يعني في نعم الشخص. نعم. لماذا؟ لأنني عندما شخص يريد أن يعبر عن بداخله وخاصة في حالة الانفعالات وأصده، يحاول كبت يعني بلع تلك المشاعر السلبية التي تكبت، لكنها عندما لا تجد طريقا للخروج تخرج مباشرة إلى العضو. يعني هذه من بين وهي الأسباب المشكلة. شخير ربما نفسيا. نعم تعتبر نفسية يعني محضة، وهي التي يعني تثير العضو. والشخير يعتبر من الأمراض السيكوسوماتية، يعني أسبابها نفسية وأعراضها عضوية، وتأثيرها يعني كذلك على الطفل الصغير. نبدأ بالطفل الصغير وكذلك على الكبير الراشد. نعم. قبل يعني الغوص في تأثيرها على الطفل والراشد، أردت فقط أن أضيف يعني تفسيرات أخرى. الشخير قد يكون يعني نعم لا يوجد هناك يعني بروز أو مشكل عضوي ظاهر، لكن الشخص يقوم بهذا التنفس الخاطئ، والذي يوحي بعملية اختناق في التنفس. يعني أن الجسم هو بحاجة كبيرة لطاقة الأكسجين لا تصعد إلى الدماغ، وبالتالي نتيجة الشخير يحاول الجسم أن يأخذ أكبر طاقة من المحيط الذي يحيط به، وهي قد تظهر كذلك في حالة التعب الشديد والإجهاد الشديد. لماذا؟ لأن الإجهاد الشديد يجعل الأكسجين قليل في الجسم، ولا ننسى كذلك الأنيميا أو ظاهرة فقر الدم وانخفاض الضغط الدموي، يجعل من ضخ الدم من القلب إلى الدماغ يعني منخفض جدا، وبالتالي الإنسان تظهر عليه أعراض الشخير. وكذلك لا ننسى وضعية النوم. إذا كان الإنسان نعم ينام في وضعية يعني ليست جيدة، اكيد يسبب يعني مشكل. هذا نعم. مشكل يعني مشكل الشخير. وكذلك نحكوا على العمر والجنس، هل يعني عنده علاقه بهذا الشيء؟ نعم اكيد صح. اكيد. يعني الانسان كلما يتقدم في العمر كل ما يعني تكون هذه الظاهره يعني منتشره اكثر. لماذا؟ لان تراكمات الاحداث الخاصة بالحياة تتراكم مع الصعود في سلم العمر الزمني للإنسان. وهذا كذلك لا نستطيع يعني أن نهمل كذلك الطفل. الطفل كذلك قد تكون له ظاهرة الشخير، والتي يعني تكون ناجمة عن يعني مشكل عضوي يبدى لنا بأنه عضوي. لكن الطفل هنا نقول بأن الأسباب النفسية تعود إلى مرحلة الحمل، عندما يكون الطفل داخل بطن الأم وتتعرض هذه الأم إلى ضغوطات كثيرة أثناء مرحلة الحمل وتكبتها. ونحن نعلم بأن هناك رابط بين الطفل والأم، هو حبل سري لا ينقل فقط الأكل يعني عن طريق الدم والأكسجين، ولكنه ينقل كذلك كل الطاقة الانفعالية والعاطفية التي يعني تعيشها الأم في تلك المرحلة إلى الطفل. وبالتالي عند ولادة الطفل يكون لديه يعني عدة اضطرابات عضوية. يعني ولا ننكر أنه كذلك الجانب الاجتماعي، أنه الشخص اليوم مثلا يتفادى أنه يروح في زيارة ويبات عند الأهل أو يروح عند أقارب، يعني يتفادى أنه يبات بسبب هذا المشكل، مشكل الشخير، يعني تفاديا هذا الشيء يسبب له عقدة اجتماعية. نعم أكيد. لكن انظري، يعني أردت فقط أن أشير إلى نقطة مهمة. الإنسان إذا رفض جزءا منه، شخير هو جزء من ذاتك، إذا رفضت ذاتك فهنا لديك إشكالية مع صورة الذات، وكلما رفضته أكثر كلما ذلك المشكل يكبر أكثر ويتأزم أكثر. تقبل الشيء يعني من نفسي ومحاولة علاجه يجعلني أحسن من ردة فعل سلبية أن أصده أكثر، فبالتالي هنا تزداد الأمور تعقيدا، ويصبح الإنسان حتى في انطواء دائم ينسحب عن المجتمع بأكمله. لماذا؟ لأن هناك ردود سلبية اتجاه هذه الظاهرة. ولا يخفى عليكم كذلك أن الأكل كذلك يتدخل في هذه العملية. لماذا؟ لأن الأكل ينقسم إلى قسمين، أنثى وذكر. الإنسان الشخص الذي يأكل الأطعمة الذكرية أكثر، اليانغ، يأكلها بكثرة، ممكن أن تساهم في عملية كذلك الشخير، وبالتالي تغيير الأطعمة ممكن أن تساعد الشخص. لا نختم فقط باختصار
أستاذة دراحي يعني عن تقدمي لنا مجموعة من الحلول النفسية نعم. يعني لهذا المشكل يعني من الجانب النفسي. نعم، من جانبنا النفسي نحن ننصح بالمقابلات النفسية من أجل تفريغ تلك الضغوطات النفسية والسلبيات والصدمات التي تعرض إليها الشخص خلال مراحل حياته. كذلك نقوم بعملية الاسترخاء، ويستطيع أي شخص أن يقوم بها في المنزل. هي عملية استرخائية يقوم بها يعني من خلال تتبع خطوات يستطيع أن يجدها على شبكة الإنترنت، والتي تجعل الجسم غير انفعالي يعني في حالة تشنج، بل بالعكس يصبح الإنسان قادر على ترك جسمه والتحكم في جسمه حتى يصبح يعني بطريقة مرتخية تخلصه من هذا المشكل. كذلك ننصح كذلك الشخص أن يحاول دائما أن يختار طريقة نومه بطريقة مناسبة، ويكون يعني في غرفة تكون فيها الأكسجين أكثر، حتى لا تكون يعني الظاهرة يعني حتى الصوت التشخير لا يكون يعني مرتفع كبيرا. لماذا؟ لأنه يوحي بأن الشخص تنقصه كميات هائلة من الأكسجين. إذا هذه بهذا النصائح نشكرك سيدة منيا دراحي على هذه النصائح. فقط نذكر أنك أخصائية نفسية ومعالجة بالطاقة الحيوية. نعم، شكرا. يعطيك